تفتكر العالم اللي بيعيش فيه نوجيك عالم خيالي ولا هو نسخة من كوكبنا بعد ما اتدمر بالكامل؟ في نظرية مرعبة بتقول إن كرتون وقت المغامرة بيحصل بعد نهاية العالم بحرب نووية. خلينا نحكي من الأول، فما تنساش اللايك والسبسكرايب ويلا بينا. بس معلش يعني قبل ما نبتدي الفيديو، في كومنت بصراحة يعني من الكومنتات اللي بتخليني استمر في المحتوى، فشكرا جدا لدعمك ليا يلا نبتدي يا جدعان يلا. من اول حلقة في وقت المغامرة واحنا بنشوف حاجات غريبة، كائنات مشوهة، ممالك معمولة من حلو ونار، مدن قديمة مهدومة، وآثار غريبة منتشرة في كل مكان. بس لو ركزت أكتر هتلاحظ إن ده مش عالم خيالي، ده كوكب الأرض بعد ما حصلت كارثة ضخمة. النظرية بتقول إن في حرب حصلت قبل أحداث الكرتون اسمها مشروم وور أو حرب الفطر، ودي كانت حرب نووية مسحت الحضارة البشرية وخلت العالم كله يتحول لمكان مشوه وغريب. فين هو الطفل البشري الوحيد اللي باع على الأرض؟ مفيش بشر غيره، ودي علامة واضحة إن البشرية انقرضت بعد الحرب. وفين طالع من عالم جديد مليان كائنات اتشوهت بسبب الإشعاع. آيس كينج مش دايما كان مجنون، زمان كان عالم اسمه سايمون، وده واضح في أكتر من حلقة. بس بعد ما لبس التاج بدأ يفقد عقله تدريجيا. السؤال هنا، هل التاج ده سحر ولا جهاز قديم مرتبط بالحرب النووية؟ في تلميحات بتقول إن التاج ده بيأثر على الدماغ زيه زي الإشعاع. حتى البرنسس مش بريئة، هي بتصنع كائنات من السكر وبتتحكم فيهم وكأنهم بشر صناعيين. هل البرنسس بتحاول تعيد بناء البشر؟ هل مملكتها هي محاولة لصناعة حضارة جديدة بعد الحرب؟ لو ربطنا كل الأدلة دي ببعض هنلاقي إن وقت المغامرة بيحكي عن عالم بعد نهاية العالم، الناس كلها ماتت واللي فاضل هما كائنات مشوهة، والبطل الوحيد هو فين بيحاول يلاقي معانا في عالم اتدمر بالكامل. هل وقت المغامرة كان كرتون بريء ولا كان بيحذرنا من مستقبل مظلم ممكن يحصل لو البشر موقفوش الحروب؟ لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك، واكتب لي في الكومنتات هل شايف ان ده مجرد نظرية ولا فعلا وقت المغامرة حصل بعد نهاية العالم. ولو كملت الفيديو لحد دلوقتي فشكرا جدا ليك، وبس كده يلا سلام.